السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله جميعا. الأخت الكريمة، سألتي عن طفل عمره 4 سنوات وعنده كحة شديدة لدرجة إعطائه البخار. هل يحجم على الصدر وهل الحجامة جافة أو دموية؟ إذا كانت الكحة شديدة ويعطى البخار فأنا أنصح أن يكون مع الماء الملح فقط. يعني أما أخذ الأدوية بشكل مستمر، يعني الدواء الذي يوضع المحلول مع الماء في جهاز البخار، فهذا لا أنصح به. استخدم الملح وإن كان يجفف لكنه جيد، ولا يستخدم بشكل دائم ومستمر. نعم. وأنصح مثل هذه الحالة دهن الصدر بزيت السمسم الدافئ الأصلي. ركزي على هذا الدهون يعني للصدر وللظهر لو حي الكتف مع الكاهل والرقبة. ادهنيها ويلبس الطفل لباس جيد يعني بعد وضع الزيت بهذه الطريقة.